قلبي لاشيته، ضعف وخليته ما يندل بيته، ما يندل بيته. من حبك لعشاك عايف روحه وياك، للخوة الزينة يسرك ويمنع، يسرك ويمنع. قلب لاشيته، ضعف وخليته ما يندل بيته، ما يندل بيته. مقلب لاشيته، ضعف وخليته ما يندل بيته، ما يندل بيته. السلام عليكم حبايبي، الحلقة السادسة مع ضيف جميل من مقلب لا شركة. المقلب راح يصير بحزازية كلش قوية، وجايبين لنا ضيف جديد، شاهد جديد اليوم. الشاهد راح يلعب بي جولة، بس ما راح اقول لكم شو اسمه. بس ملاحظة ملاحظة، ما يعجبني بالضيف بس شواربك كلها هيك. الله الله، انا اقول الدنيا. والحلقة راح تتابعونه، هو حلاق بس ما ادري وياه حلاق. باي باي. انا اقول شلونك حياك؟ شلونك؟ شلونك زين؟ الله بخير، الله بخير ابو خير. زين شفت المحل؟ عباس. شلونك؟ زين. بس الولد هم عنده شغل. احنا نريد نخلص. نريد نمشي. وين الولد؟ تعال سولف لي. بعد الولان. شوف طلع فاتح سيره مال الولد قدامك، وين اللي تعرفه؟ لا تدري شايفني. جيب القرار لا استحلف لك ما ماشي. جيب القرآن حتى اسبح. لا لا. اذا فات سيره مالي. تسبح ليش؟ ها؟ ليش تسبح؟ اسبح. ليش انا اقول لك ايه؟ ليش؟ يعني بس ما قصدي. يعني ليش يطلع منك؟ لا حبيبي سويت كثير مجال ما حد. ما لك وجه حكي، شنو ليش؟ مستشفى لو محل ما لا طبعا. ليش ما حد موجود؟ لا شنو؟ انا طالب انا مجال. مثلا يعني ما بي مو مجال. على كذا نفسيا هسه احنا خلينا والله انتم باع انتم جايين لستوا ولد عمنا على عيني وراسي انا. هذا اول شيء الولد. انا ما افتح سيره واحد ولا احشي على واحد. هسه بقى انا مستعمل جهتك، انا مستعمل جهتك، انا مستعمل جهتك شنو؟ هو يحلف وانا احلف. ما يحلف الولد، ما انت حاجة، انا جايب شاهد وياه. يا جايب شاهد وياه. زين ما حكى على واحد. لا انا على راسي. انت مقتنع بروحك؟ انت خاف تحس نفسك بس انت يعني شاطر. شلون ما مقتنع؟ انت شاب؟ لا شلون مو شاب؟ مقتنع بروحك انت شاب، يعني الناس كلها مو شباب؟ يعني يجوز تحكيش عن الناس؟ ليش تحكي على العالم ليش؟ ليش تحكي عن العالم؟ يا اما بجفاف هو بعمرك هو بعمرك. ودا انت زين مرتب. انا صاحب حسن. لا تحكي انا جاي كم مرة بس ليش تحكي عيب عليك؟ ما حكى على واحد. يعني شوف شواربك يدخل عندك. اقول لك الله. شلون هذا بعدين صدق؟ شلون احكي على واحد؟ انا ما احكي على واحد. لا حاكي عنك. لا احكي على واحد. عمي انت ما تحكي شاب. لا عمي حسن. ترى اذا تفك على منك ما نفك. لا الولد قصري بالمنطقة صاحب. حاكي؟ لا صاحب. حسن مطلوب مني شيء. مطلوب ايش؟ ليش حاكي عن ليش تحكي علي؟ وين ليش تحكي علي؟ وين؟ لا احكي على واحد، الله بخير عليك، انا لا احكي على واحد ولا اخاف من واحد. اقول لك تمسح الشغل بيدك. خليه يكمل حسون، خليه يكمل. لا لا شغل بيدك. هو شو كمل؟ كمل. شو كمل؟ كمل اسمع حسن. خليه يسمع. انا كمل براحتك. صاحبي. مو انا ما احكي على لا واحد. صاحبي. انا ما احكي على واحد، تدري ليش ما احكي على واحد؟ اذا احكي على واحد ما تكمل. شلونك ما تحكي؟ حبيبي شاربي تاج راسك، قاعد تحكي على شاربي. هذا ما مصدق، هذا ما مصدق. ما قال وياك. وخر ابو الناس فيك يا ما من سوالف سوينا علي. الناس بس ترى تحول وراك، ترى تحول وراك. طلع عمودي. السلام عليكم حبايبنا، مقلب لاشيتك. اليوم كان ضيفنا علي كوافير. علي كوافير يوم ثاني وحصلت منه رايتي، يعني اول مشهد احصل منه طقه. علي كوافير انا حطه مكسر. علي كوافير شنو رايك بمقلب لاشيتك؟ مقلب لاشيته هذا حموت العالم. كل ان شاء الله كل التوفيق. كل التوفيق. كنت بعد مشهد اقوى ولا؟ عندك بصمة فيها؟ يلا شكرا، واعتذروا منك الولد بس ما قلت هذا شيء طلع عليهم. يلا شو اسمنا ضيفنا؟ لاشيته. باي باي.